Hello يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل يا احلى ناس حبايبي. مثل ما انتم شايفين رجعت لكم مقطع جديد يا اساطير. طبعا كثير منكم عم بسال مين هذا اللي وراي؟ عرف عن نفسك. انا عزيز ابن خالته لعلي، يلي عرفته على اللعبة، يلي عرفت كاو على اللعبة. كثير من الشباب، في منهم موجودين وفي منهم لا. يلي موجودين هن عليكو بتعرفوا، غنى عن التعريف طبعا. حبيبي والله حبيبي حبايبي الكرام، مثل ما انتم شايفين انا بحسابه okay، يعني حبيت من شوي كنا قاعدين وكل شيء يعني، وشافوا يعني بعرف قال لي عليكم انا okay هالسكنات يعني بعشقهم كثير. Okay حبيبي، ليك شباب رح اعمل له المفاجاة شباب، رح مثل ما انتم شايفين شرحت له، ويعني راحت ردة الفعل شباب، بس دخلت على الحساب راحت ردة الفعل. بس المهم يا حبايبي الكرام مثل ما انتم شايفين شحنت له 5400 جوهره مثل ما انتم شايفين. Merci merci. شو بدك معلم؟ اكشن هاي شنو؟ معلم شو يجي؟ هدول السكنات، لانه وقتها كنت تارك هدول السكنات كانوا نازلين، احلى سكنات باللعبة عندي هدول هم تيشيرتات وبوتات. حبايبي الكرام نشوف حظه okay. قبل ما نبلش المقطع كم بدنا اللايكات معلم؟ يعني انتم كريمين ونحن نستاهل يا شباب. يعني عليك، انتم كريمين ونحن نستاهل. حبايبي الكرام رح مثل ما انتم شايفين شباب رح ندخل نبلش. كم نضرب معلم؟ خلينا انت تضرب، شو رايك انت تحرق؟ انت معلم انت احرق. هاي هي كبسة هون. علي اي شيء يجي من هدول انا متحمس. انت متحمس؟ لا هل احلى سكنات. ايوه هون على اليمين خلص او طول لا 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 10 فرد مرة؟ 10 10 بدي اضرب لعيون مين؟ طب لعيون مين؟ عليكو. يلا غير يا زلمة. طلع لك طلع لك شوت الازرق. اوه لا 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 لوز. الضربة الثانية لعيون مين؟ شبابنا اللي مو موجودين. الشباب مو موجودين طبعا، ولكن انا بفضل تكون ضربة لعيون المتابعين اللي سهرانين معنا. يلا اضرب متابعين، يلا اقطع. احلى متابعين يلي كله روح معك. هاي احلى تيشيرت، وهي التيشيرت الازرق. وضعك ازرق كمان؟ هلا مو طلع ازرق؟ لا هذا ازرق، فيه لونين ازرق، ازرق كاشف، ازرق غامق معلم. روح كاشف. اضرب يا كاشف يا كاشف. لعيون ال squad اللي مو موجود. يلا روح. تحية. روح. كريستيانو كريستيانو لا مستحيل بعد شوي خلينا يا اخي والله حظه وصل. خلص معلم وضعك كريستيانو يا زلمة، حب الحبايب بس مو باللعبة. جربت اللعبة حب الحبايب مو انا بتابع، انا من كريستيانو لما كان لسه بيلعب بالحاره مو هيك؟ تبع الحارة بس بعد ما فات على اللعبة كرهت. يلا روح بعد هاي، يلا روح هاي خلص let's go. هات لنشوف هاي شنو. راح حبايبنا صحة سحوركم، صحة سحوركم. اجى ال skin الاصلي، اجى كامل، اجى كامل معلم. اجى بس كان طلع لنا الشورت. ها ايه طلع لك شو، بس اجاك كامل هلا. اجاك هلا كامل. وضعك لوز معلم. والله حظ اسطوري شباب، والله حظ حلو. برازيل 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 وضعك. طب ثواني خلينا نشوف، خلينا نشوف شو كم واحد صار عندك. هي جاك الحسمة معلم، شوف شوف كم واحد صار عندك معلم. شايف؟ والله كثير جايين، بس هاي الفرنسية ما اجت، ديك الفرنسية ما اجت. يا زلمة عندك لون ازرق كريستيانو يا زلمة، شو بدك؟ حبيبي نحن عايشين بفرنسا. روح. هي جاك لون احمر. هي لو سيوي هي جدا هي لون احمر، روح. خيو كمل انت، خيو كمل انت، شو والله حظك احسن مني. لا والله نضربش، جبت الحزمة. انت جبت الحزمة، انا جبت على حزة يعني. يا سلام معلم، شوف شوف عن جد حظ اسطوري حبيبي. كم بقينا هون؟ واحد، اثنين، يلا تضرب انت؟ شوف حظك، روح. يلا روح توكل على الله. Let's go. ايوه الفرع هون. طبعا حبايبنا لا تاخذونا شباب، الوضع ضيق ضيق الوضع ضيق الوضع ضيق كثير. الوضع ضيق. روح. هيا زي شوي، هي جاك ولا احمر؟ احمر لوز، وهي احمر كمان جيت وجدك هي. ارجنتين كان في عندنا. روح ارجنتين من عفرين. يلا اجت روح اجت فين؟ روح جدك هي لوز. هيك عندك وحده جديدة. يا زلمة حظ بيت يا زلمة، بدنا البقية يا زلمة، بدنا اللون الازرق. بدنا ازرق فرنسي، بدنا ديك فرنسي. روح يا اخي يلا. وقف شو، وقف شو، وقف وقف. في طريقة معلم تعلمتها اسطورية، ركز معي. تجي لهون، تجي لهون، ايوه، تكبس هي، بتكبس هي، بتكبس هي، بتكبس هي، بتكبس هي، بتكبس هي، بتكبس هي، والله بيطلع لك واحد اسطوري. روح. ولا شيء يا زلمة. بترجع بتعيدها معلم. بتكبس هي، بتكبس هي، بتكبس هي، بتكبس هي، بتكبس هي، بتعمل. لا نفس الشيء يا زلمة، ما عم بيطلعوا لك يا اخي، ما عم بيطلع لك ازرق. بتكبس هي، بتكبس هي، بتكبس هي، بتكبس هي، وبتعمل هيك. هاي شوف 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 يا زلمة، الديك الفرنسي. ايه هو تبع الفرنسي هذا. اللوز معلم، شو باقي لك يا زلمة؟ والله ما خلص كل شيء، كل شيء حلو. وضع اللوز، اللوز. شو في شورتات اجوا؟ روح شورتات اعتقد كل شيء. لا ما اجى الابيض. هاي التيشيرت الابيض معلم، هاي اجى التيشيرت الابيض، وهي كمان اجتك، هاي كمان لوز اللوز. معلم يعني شوف عن جد شيء اسطوري يعني. اجوا يعني بس الشورت الابيض ما اجى. ايه شورت الابيض ما اجى. يلا نشوف هنا حضرتك. هاي الابيض معلم ولا شيء. روح يلا هيك تمام يطلع لك هذا كمان. okay معلم بدنا نجرب ضرب الضربة لفه واحدة نشوف. ولا شو؟ لا ولا قلك واقف، نضرب هي 250. شوف يا زلمة، حنجرب وحده المعلم، خلينا نضرب وحده، نضرب كل وحده. خليك على وحده. روح روح يا زلمة. شو معلم شايف الوحدة تعبانة، خلينا نضرب هيك. تعرف شو؟ برين خليها شوف وحده وحده تطلع. فهمت علي؟ روح هيك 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 هيك. شو شو انت شو هذا يا تطوير زلمة؟ شخصيات يا زلمة. شو بدنا نعمل فيهم؟ يلا okay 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 okay. يلا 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 يلا. اوه طلع لفوق. معلم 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 معلم، الوضع صاير حرج، الوضع صاير حرج، بدنا نعمل شيء تغيير معلم. شوف رح فرجيك شيء اسطوري. المخالب الحادة تقطع بشكل عميق. تجي لهون، روح على كريستيانو. لا تروح لهون معلم، جبنا كريستيانو خلص، ندخل هون من اول وجديد. ركز، رح تعمل هيك، تعمل هيك وبتضرب. يلا اوبا روح. اجى الاثنين، اجى الاثنين معلم. اجى وضع خلص، وضع اللوز معلم. خلص وضعنا اللوز من الاخر. هي يعني زرقاء كاشف نفس الشيء يعني. يلا انا كان بدي الديك الفرنسي اللي كان التيشيرت. ايوه وال خلص معلم يعني كله كله يعني هدول العاديات يعني. لا خلص خلص راح نضرب هدول معلم، باقي شوي ونكمل عليهم. روح بس شباب، جربوا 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 هاي الطريقة شباب. هيك تمام ولا شيء معلم. okay 221 كملهم. لا لا خلص 221 شو باقي هي؟ لا يا زلمة انا بدي اطلع، بدي فوت البس تبع الديك الفرنسي. طول بقى خيو بلا هذا كمل لك يا بدي اخلص ما بدي اترك لك ولا شيء ولا شيء جاك. ابلع ابلع ابلع. هي جرك ها روح روح. شيء اسطوري صراحة، شيء اسطوري. خلص معلم اعتقد جبنا كل شيء، كله كله اجى كله. المميز اجى المميز. خلص معلم انا بعرف انت صرعتني يا زلمة، صرعتني صرعتني. بدك هي الزرقاء، بس تصدق اقول لك شيء، انا بفضل هي. هي هاي هاي كامل صح، هاي حلو. ايه طبعا شباب حابين خلينا نغير شو شخصية لتصبح الافضل. نعمل هون، نجي لهون، انضم الى عشان رح نشوف شو صار معنا. okay ترجم عليه. يا سلام انت هذا ديك الفرنسي، شوف هذا احلى. شوف مكتوب Free Fire بس صغير، بس هذاك مكتوب Free Fire بالكبير هيك يعني معلم. شوف يا زلمة صرت شوف شو بتفضل؟ الابيض، بس الابيض. هاي نحط لك هاي معلم. لا معلم صرت معلم. بدي انزل هلا العب طابة. شو بك حميان يا زلمة تلعب طابة؟ بتجيب headshot ات بدي جيبهم headshot بالجزمه اللي انا حلوة، بجيبوا headshot بالجزمه. بس ما يضل عندك رصاص اجلع على الجزمة وركض وراه. حلو، غير زبط لك شي لبسه حلوة، سوي شوي معلم. شكل الامور على كيفك. بدي احط شي على كيفي. اعطونا لكم بالتعليقات شباب كيف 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 ذوقي. عملنا هيك ذوقي معلم، انت شو بتحط؟ يلا انا هيك ذوقي. شباب اكتبوا لنا بالتعليقات انا ولا هو. لا ولا لا معلم، انا وانت. بحط هيك انا معلم، انا صراحة بحط هيك، انا هيك لبسي. انضم الى القتال. انا هيك كن الاسطورة. انا هذا كامل لابسه، كامل لابسه skin لابس بس من ناحية. انا هيك معلم، هيك شيء اسطوري. شوفوا انت، يلا فرجينا شو رح تلبس انت معه. لا حلو حلو، فرجينا شو. انا صوتوا لي الي. صوتوا لك لك وين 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 زرقاء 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 وين راحت؟ طول بالك يا زلمة، شو بك يا زلمة؟ صدق محروق يخرب بيت سنتك ليك. لا مو موجودة تحت. ليش ما راحوا ما ضلوا عند بعض يعني؟ هلا بيجوا. هلا وين راح؟ يلا ثواني شوي. وين راحت يا الله؟ انزل اخر شيء، انزل اخر شيء يا زلمة، لانه هو كان skin فيه موجود قديم يمكن يرجع لحد. هذا هو. شو هذا؟ حط الابيض. شورت الابيض؟ حط الابيض مثلا. ايوه حلو حلو، انا هيك بيعجبني. شعرك راس، زرق. ايه ايوه. والوشاح بحط لك لا ما لا بدي يعني وشاح. انا وحده بدك معلم. لا هي في هاي الصفرة هاي. هي ايه انا بحبها هاي، صوت مو حلو يعني ال skin، بس انا بحبها لهي يعني. هذا بعيد. okay حبايبي صوتونا. okay يا اساطير، هيك بكون انتهى مقطعنا اليوم. شو عجبكم مقطع يا حبايبنا الكرام؟ توجه تحية للمتابعين. تحية للمتابعين، حظكم كان اسطوري اليوم معنا، شكرا كثير لمتابعتكم، ولا تبخلوا علينا باللايكات، انتم كريمين يعني. طلع على الكاميرا هونيك. لوز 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 معلم، شكرا على على خير. الهدية على الوش. الله يخلي حبيبي، تستاهل حبيبي. حبايبنا، نشوفكم على خير فيديو جديد. سلامات شباب، صحة bye bye. سحوركم لا هلا سحور وفطور هلا رح يتسحر. كله. صحة رمضانكم كله على بعضه خيو. والعيد كمان. يلا let's go شباب، نشوفكم على خير، bye bye. سلام.